السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع غاية وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. اليوم جبت لكم كاطو بزاف شباب، تقدوا ديروه في الحلويات الجافه ولا حلويات المعسله، يجي بزاف بنين وما فيهش البيض. عندي 250 غرام تاع الزبدة، ديروا اي نوع موالفين تخدموا به. انا كانت عندي فلوريال. هنايا ما درتش رشه تاع الملح parce que ال fromage يجي مالح. هنايا درت 5 حبات تاع فرماج، نتوما والكميه اللي عندكم تقدروا ديروا غير زوج حبات تاع فرماج، 5 7 8، حساب شا عندكم. خلطتهم مليح. هنا كنت باغي نستعمل batteur ومن بعد استعملت يدي. درت معاهم كاس تاع سكر ناعم، خلطتهم مليح حتى دخل مليح هذاك السكر مع الزبدة والفرماج. ومن بعد زدت كاس غير ربع تاع الزيت، خلطتهم مليح ودرت نص كاس تاع المايزينا ومغرف صغيرة تاع la vanille. ومن بعد درت كيس تاع خميره كيميائية وبديت نلم في العجينة تاعي بالفرينه حتى تتحصلوا على عجينه تكون طرية، ما تكونش هنا ما تيبسوش الكاطو تاعكم، ما تكثرولاش فرينه باش الكاطو تاعكم من بعد ما يجيكمش يابس. هنايا ديروا sachet يعاونكم بزاف كي تبداو ترفدوا، كي تحلوا كاطو تاعكم صابلي تاعكم ولا يعاونكم كي ترفدوه، ما تقعدوش كل خطره ترشوا في الفرينة باش العجينة تاعكم ما تيبسش. هنايا النص تاع العجينة درته بشكل مثلثات والنص الاخر درته بشكل واحد اخر. نديرهم هنايا في ال plat. السمك تاعها هنايا حلوها بسمك 1 سنتيم كما راكم تشوفوا، ما ترقوهاش بزاف، العجينة تكون شوية غليظة. ودخلوها هنايا في فرن مسخن 180 درجه، تحمر من التحت ومن بعد شعلوا عليها من الفوق. وهنايا خليتها بردت كما راكم تشوفوا. درت هادو زوج تاع الاشكال وشكل تاع معين، قسمتها على 3 عفوا. هنايا عندي شوية تاع العسل، تبغوا ديروا confiture تاع المشماش، اللي ما يبغيش حلاوة بزاف يدير مربى تاع المشمش. انا هنايا درت العسل كان عندي، طلو مليح هذاك الكاطو تاعكم بالعسل. ومن بعد هنايا رمته في ال gaufrette، فتته. كان عندي gaufrette بذوق الشوكولا ولا لا كان عندكم بذوق ال vanille ولا تاع الليم تاني يجي شباب. ورمت هذاك الكاطو تاعي في ال gaufrette. هنايا تقدوا اللي عندها كاوكاو ديرة محمص ومرحي تاني ترمد الكاطو تاعها في الكاوكاو، ثاني يعطيها بنه بزاف شابه. هنايا الفرماج هو اللي غادي يعطي للكاطو تاعكم واحد الهشاشه والخفه. خليت هنايا الحبة تاعي ومن بعد كانت عندي شوكولا بيضاء، درت له خطوط بشوكولا بيضاء كيما راكم تشوفوا. كان عندي الورد وكان عندي هذيك la feuille d'or، زينته كيما راكم تشوفوا. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم والوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. ما تنساوش خلوا لي j'aime وخلوا لي تعليق وبارطاجوا la vidéo مع احبابكم.